البلغم ممكن يكون أصفر أو أخضر، ولا يعني بالضرورة أن وعادة في الربو البلغم يكون شفاف لزج أو أبيض، بس وجود لون فيه لا يعني بالضرورة وجود التهاب. قد يكون وجود الكرات الحمراء بكثافة يخلي له لون أصفر أخضر. هناك فحوصات أخرى اللي هو تريد تعرف نوع الحساسية اللي عند المريض، يعني تسوي له فحوصات جلد تحت الجلد، وممكن دم نسميه راس تيست، وبالذات إذا يمتلك حيوانات. في ناس عندهم اسطبلات، عندهم كلاب أو قطط في البيت، عندهم مزروعات، حشائش، في أخذ عينة دم نسميه راس تيست حق الأشياء اللي ممكن، وحق الأشجار والطل نشوف شنو سبب الحساسية.